قول لي اثير، انت بعدك متواصل ويا دعاء؟ اي بعدني، ودنا نتشوف على السطح، تدري ببيوتنا طبق. اي عمي ايدك بالدهن. لا يا اخوي، احتمال اعوفها. ليش خو ماكو شيء؟ لا بس تدري بيها ما عندها موبايل، وانا ما احب نلتقي على السطح، جوارين يشوفون وكيل راح يحجون، وانا اخاف على سمعة البنية. اي يا اخوي اسهل من هاي ماكو، جيب لك حمامتين وبني لهن قن علقتهن على السطح، وبحجة تصعد وتشوف حبيبتك. والله هم خوش فكرة. دعاء بعد يومين راح نتشوف على راحتنا وما حد راح يشك. شلون؟ راح اربي حمام على السطح وبحجة ان نتشاوف وقت ما اريد. هاي شنو؟ شو القم كبر؟ جبت بعد 10 حمامات حتى نشوف اكثر. زين لعد. هاي شنو حبيبي، جايب لي وردة اليوم؟ لا حبيبتي، اليوم راح ازوج حمامتين، فجبت هالوردة للعش مالتهن، انت غير وقت اجيب لك. هاي شنو اثير، مغير تسريحتك؟ اي حبيبتي، عجبتني هاي التسريحة وقلت التغيير حلو. شنو هذا الورق؟ هذا برج سويته للطيور خطيه حتى ما يتضايقن. حبيبي احنا قبل ما تجيب الطيور كنا نتشوف اكثر، هسه انه ماخذات كل وقتك وانت صار عندك هوس بيهن، والله يستر من تاليتها. حبيبتي لا تكبرين الموضوع، من رخصك خلي انزل طيور قبل لا اروح يم طيور عباس كتر، عندي حرب اني وياه، خاف لا يمشي طيوري ومالي خلق للطلايب. ان شاء الله تطلع دعاء ما صعد على السطح اليوم. اطلع لا تختل، مو شفتك. صباح الخير حبيبتي. هاي ليش تتهرب من عندي؟ لا والله حبيبتي، بس عندي حمامة مريض شاغله بالي. اثير بدون لف ودوران، وخلي اقول لك اياها من الاخير، لو اني لو الحمامات، فبكيفك بعد. ماما شنو هذا المكان؟ حبيبي هذا سوق الغزل، يبيعون ويشترون الحيوانات والطيور هنا. لا تاخذين حمامة. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. انتي مو دعاء؟ ايه؟ ايه بلي. شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. هذا ابنك؟ ايه هذا حمودي. ما شاء الله، الله يحفظه. وانت ايش سويت؟ كملت دراسة؟ تزوجت؟ لا والله علي حطت ايدك. ماما اريد طير. هاك حبيب، هذا الاحمر هدية، هذا لابويا ما اعطيه انطيه لك. حمودي لا تاخذه. ليش ما ياخذه؟ مو ما اريد يفشل بحياته. رحم الله والديك. يلا اختي، اذا ما تشترون طيور امشوا منا بلا زحمة. تعال جاي، طيور حمر، زواجل، ارفلي، راني، خضراوي، كل شيء عندنا جوا السوق. تعال جاي.